السلام عليكم خوتي المغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه، القناة المتخصصة في البيع والشراء بطنجه. ان شاء الله جيتكم ست سيارات، ست طوموبيلات، ست les voitures. الناس اللي مهتمة ب les voitures وخصها شي طوموبيله، حيت مؤخرا بزاف les appels على السيارات. المهم انا مده ما حاطه شي سياره، مده اكثر من عام. عندي هاد السيارات هادو واجدين. اللي مهتم بشي سيارة يتواصل معايا عبر الواتساب، ما تعيطليش appel، دخل الواتساب صيفط لي audio او لا message، من بعد انا غنجاوب لك. مرقمين من 1 حتى ل6، يعني السيارة رقم 1، 2، 3، 4، 5، 6. وأي سيارة كاينة كانغوس، كاينة داسيا دوستير، كاينة فورد، كاينة برلينغو، وأثمنة متنوعة على حسب موديل والعمارة ديالها. السيارة رقم 1 كانغو، محبوبة الجماهير اللي بزاف الناس كيسقسيو عليها، موديل 2008 والثمن ديالها 7.5، ثمنها مزيان 7.5 اخوتي، موديل 2008 باقي جديدة مزيونة. المهم وفيها شي بركة المفاهمة، يعني يقدر مولاها ينقص شي 1000 درهم ولا 1500 درهم على حسب، نلاقيكم مع مولاها وتفاهموا معاه. وشكرا. سيارة رقم 2 داسيا دوستير باقي جديدة، الاخر 2021، الموديل ديال 2021 في الاخر ديالو، عامرة عمارة عامرة، كتخدم بال start، والثمن ديالها 20 ديال المليون، 20 مع المفاهمة. اللي بغاها الواتساب تواصلوا معنا في الواتساب. السيارة رقم 3 خوتي، السيارة ديالنا هامزة رخيصة، سيتروين برلينغو موديل 2011، toutes options، كيلومتر ضربة 320,000، ثمن 8.5، هذه الثمن ديالها 8، ثمن همزة. المهم اللي بغاها يتواصل بينا وشكرا. الواتساب اخوتي دائما تدخل الواتساب تواصل معنا في الواتساب. السيارة رقم 4 خوتي، السيارة ديالنا من نوع الرونو باقي جديدة، موديل 2018، toutes options، kilométrage 180,000، ثمن 18 و2000 درهم، 18 مليون و2000 درهم، وفيها المفاهمة، راه الثمن قابل للنقاش. اللي بغاها تواصلوا بينا. السيارة رقم 5 خوتي، السيارة ديالنا كانغو موديل 2011، الثمن ديالها 7.5. كانغو اللي مطلوبة بزاف حاليا، مطلوبة بزاف، السيارة همزة خوتي، 7.5 خوتي. اللي بغاها تواصلوا بينا عبر الواتساب. طوموبيله رقم 6 والأخيرة خوتي، السيارة ديالنا فورد، موديل 2017 في الأخر ديالها، يعني باقي لها شهر تدخل 2018، يعني باقي شهر واحد، يعني نقول 2017 في الأخر ديالها، باقي جديدة عامرة، الثمن ديالها 11.5 مع المفاهمة، 11.5 اخوتي. فورد راه مصورة من داخل في les vidéos ديالها، واللي بغاها يتواصل بينا عبر الواتساب.